بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن التكست شادو. الشادو بالعربي معناته ظل. طب إيش الفكرة؟ أول إشي أنا في عندي هون تكست شادو X Y بلور كلر. في عندنا 4 فاليو لازم نتعرف عليهم. أول 2 فاليو هم الإكس والواي، بتوقع أخذتهم في المدرسة لكن بدي أذكرك فيهم. في عندنا هنا خط الإكس خط الواي، هي نفس السين والصاد أخذناها في المدرسة. الإكس هو الهوريزونتال يعني ليفت ورايت، وإله قيمتين، في قيم موجب وفي قيم سالب. الرايت هي القيم الموجب والليفت هي القيم السالبة. الواي هو عبارة عن فيرتيكال يعني توب وباتوم، وبرضه في عندنا قيم موجب وقيم سالبة. البلور هو خلينا نحكي إيش الضبابي وراح نشرحها كمان شوي. الكلر كنا بنعرف يعني كلر يعني اللون صح؟ فمثلا أنا هسه في عندي محمد حكيت له تكست شادو 2 بكسل من إيش؟ من الإكس 0 واي واللون ريد، ما استخدمت البلو. هون بس تنويه بسيط، إذا أي فاليو كانت 0 ما في داعي تكتب بكسل، ما في داعي تكتب بكسل. هسه الشادو في التكست شو بتسوي؟ أنا حكيت له 2 بكسل، يعني حيكرر محمد لكن راح يبلش 2 بكسل من الرايت. ليش من الرايت؟ لأنه قيمة موجب. طلع خط الإكس بالضبط حيبلش من الرايت. طلع كيف؟ شو اللي صار؟ كرر لي محمد، بزح لي إياها بمقدار 2 بكسل لليمين من التكست الأصلي. الأصلي هو الأسود، فزاح بمقدار 2 بكسل وكرر الاسم مرة ثانية. يعني التكست شادو هو عبارة عن تكرير النص. بقول لك صح، وانت بتتحكم في مكان التكرر. انا قلت له هون 2 بكسل يعني زيح من الاصلي مقدار 2 بكسل من اليمين، هي الموجب. اعطيك كمان مثال، تكست شادو سالب 2 بكسل اكس والواي 0 واللون احمر. هاي محمد. من وين راح تبلش هسه التكرار؟ من اليسار عشان هون السوالب صح؟ فراح يبلش. طلع كيف؟ أخذ مساحة 2 بكسل من اليسار، يعني خلينا نحكي من الليفت، وبعدين كرر التكست. خلينا نسوي هسه ملخص سريع. عرفناه هسه إنه التكست شادو هي بتكرر النص، لكن أنت بتتحكم في مكان وجود هذا النص المتكرر. تعلمنا إحنا هسه الإكس، تعال نتعلم الواي. تكست شادو 0 من الإكس والواي 2 بكسل، لكن هون بتغير عندنا مفهوم الخط الواي، يعني الموجب بيكون من تحت والسالب بيكون من فوق، عكس الرسم اللي شايفها قدامك. كيف يعني؟ طلع هي محمد، اللون راح يكون بينك، فتطلع كيف هسه راح ينزل محمد لتحت، لأنه 2 بكسل موجب بينزل لتحت. طب لو كان سالب، هاي 2 بكسل سالب واي هيطلع لفوق. فهمنا النقطة هاي؟ النقطة بس المهمة إنه هو بيكون عكس الرسمة، السالب بيكون لفوق والموجب بيكون لتحت. طب لحد الآن مش هذا اللي احنا بنشوف في المواقع، ما بيكون في تكرار، بيكون في ظل. الظل هو اللي بيسوي لك اياه البلور. البلور هو عبارة عن الضبابية، فهي الضبابية شو بتسوي؟ هي بتعطيك الظل. كيف يعني؟ شوف معي، هاي محمد أول إشي عندي إياه هون 0، يعني مش راح يتحرك لا على اليمين ولا على اليسار. لكن في عندي هون 2 بكسل واي راح ينزل لتحت. هاي محمد شايفينها؟ الضبابية قديش مقدارها؟ 5 بكسل. فتطلع كيف طلع محمد مغبش صح؟ هي الأحمر. هاي فكرة الظل، واللون أحمر. بكل بساطة الشادو باستخدام التكست هي عبارة عن تكرار النص، وأنا بتحكم في تكرار هذا النص إذا كان من الإكس أو من الواي. وعشان تطلع بشكل حلو أنا بضيف عليها بلور بهذا الشكل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعال نطبقها عشان أتأكد إن الفكرة صارت واضحة للجميع. أنا شئت لك فولدر جديد 8 تكست شادو، بداخله اندكس وستايل. الاندكس فيه مين وH1 محمد، والستايل فاضي. بدي أختار السلكتور H1 وأحكي له تكست شادو. أول إشي بدي أحكي من الإكس 5 بكسل والواي 0، وبدي أحكي مثلا ريد. سيف.
بالضبط. هي محمد تكرر بمقدار 5 بكسل. بدي بعيدها شوي عشان تشوف التكرار. هي 10، أخليها مثلا 20 أو خليها 50. بدي إياها تطلع تشوفها بشكل كامل، بدي أخليها 100، 150. ممتاز. معناته كلامي صح، التكست شادو هو عبارة عن تكرار النص، وأنا بتحكم بهذا التكرار باستخدام الإكس والواي. فبدي أحكي له مثلا هون 5 بكسل وهي سيف. بعد هيك بدي أجي على الواي، مثلا أحكي له بدي أنا 2 بكسل، فمعناته راح تنزل لتحت، صح؟ هي نزلت لتحت. لو حكيت له -2 راح تطلع لفوق، بس أنا بدي إياها 0. عشان يطلع بشكل ممتاز شو بدي أحكي له؟ بدي أحكي له بلور 10 بكسل. سيف. طلع كيف طلع بشكل حلو. أتمنى تكون فكرة التكست شادو صارت سهلة. راح أضيف لك هنا دوكيومنتيشن ونعمل ملخص سريع. أول إشي، تكست شادو في إكس وواي وبلور وكلر. قلنا الإكس والواي، الإكس هي عبارة عن هوريزونتال ليفت رايت، والواي هي عبارة عن توب وباتون. وفي عندنا هون البلور وهي خلينا نحكي الضبابية، والكلر هو لون التكست المتكرر. حكينا الإكس هوريزونتال والواي فيرتيكال. وأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.